سيد فاقد الموسوي أعلى الله مقامه والله يوفقه، رأى فيها رؤية في المنام أنه في عالم الرؤية، وكان السيد فاقد الله يعزه كان في مجلس الحسين، فأحد الأشخاص سأل الإمام الحسين عليه السلام قال له: يا أبا عبد الله، هذه السنة كثير من المواكب جاءت في الأربعين، كثير من القصائد قرأت، أي قصيدة كانت أقرب إليك؟ أي قصيدة سمعتها؟ فقال بلسان حال الإمام الحسين في الرؤيا أنه قصيدة طلعت تدور علي من صايحة الدنيا ليل وين زينب رايحة. فاتصل بي السيد فاقد عزه الله وسألني بوقتها: بأي قصيدة دخلت للإمام الحسين؟ قلت له: هواي قصايد. قال: لا، قصيدة قرأت بالصحة قريب الصحة. قلت له: قصيدة طلعت تدور علي من الصايحة. فبكى السيد عزه الله، وبعدين سولف لي الرؤيا وقال لي: محتاج هاي القصيدة أقراها، وفعلا قراها. فهي هذه القصيدة أحس أنها أقرب قصيدة كانت، اللي هيجت يعني مواجعك أكثر شيء أحس. هي خوف كتبت في السر، يعني قلت لك كان بيها سر، ما أنا ما كثير من الأخوة أنه قالوا شنو هذا السر، ما أتكتم أو أحتفظ به ما تقدر لنفسي. تروح إنه لا أحتفظ به لنفسي حقيقة. بس هي القصيدة الوحيدة اللي حسيتها أنه قريبة لآل محمد.